صباح الخير. اليوم 24 12 2019. الاعتصامات والتظاهرات الطلابية لطلاب الجامعات مستمرة. اليوم يتصدروها طلاب كلية قانون الجامعات الأهلية والحكومية، وهاي الأعداد مثل ما تشوفون صباحا. كلمة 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 كلمة، شو تقولون؟ إن شاء الله منتصرين، وقانون الانتخابات هو مطلبنا الرئيسي والأساسي. هاي طلاب القانون، جامعة كربلاء، جامعات الأهلية والحكومية.